الكاري الإيرانية محمد حسين عزيمي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله نستجير بالله من الشيطان الرجيم. كيف جيرس؟ بسم الله الرحمن الرحيم. يا رحمن يا رحيم يا أرحم الراحمين يا رب. الله لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد لقد خلقنا الإنسان في كبد. ما شاء الله أكبر. ما شاء الله ما شاء الله. الله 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 الله. أيحسب أن لن يقدر عليه أحد يقول أهلكت مالا لبدا. الله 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 ما شاء الله أكبر. الله أيحسب أن لم يره أحد. نعم. الله أكبر. الله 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 ما شاء الله. ألم نجعل له عينين الله الله الله. ولسانا وشفتين. ما شاء الله ما شاء الله الله. وهديناه النجدين. يا حبيبي الله يا رب. الله ما شاء الله ما شاء الله. يا خالقنا يا رب. الله الله. ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلاقتحم العقبة وما أدريك ما العقبة. ما شاء الله الله أكبر. أفري ما شاء الله الله أفري الله. أحسنت أفري محمد ما شاء الله. فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة. الله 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 ما شاء الله الله أكبر ما شاء الله. ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة. الله الله ما شاء الله ما شاء الله. وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة. أولئك أصحاب الميمنة. الله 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 الله. بسم الله الرحمن الرحيم. أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية. الله ما شاء الله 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 ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله.
ما شاء الله. هزار ما شاء الله. آفرین محمد. الله أكبر الله أكبر ما شاء الله آفرین. آفرین. الله الله. بسم الله الرحمن الرحيم أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية. الله. ما شاء الله. ما شاء الله. ما شاء الله. الله يعزك. ما شاء الله. ما شاء الله فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. يا حبيبي. آمين يا رب. الله الله. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية. نعم نعم نعم. آفرین. فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. ما شاء الله. صدق الله العلي العظيم. الله اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. واشهد محمد حسين. Please like, share and subscribe our YouTube channel Muslim 14.